نرجع للنقطة ديالك. واحد هذا سؤال زوين حيت خلاني ندوي على واحد اللعيبه، مع هذه غبرت عليكم شحال من حاجة باغي ندوي عليها وما جابتهاش الفرصه. دابا حنا الاخوان ولينا كنعتمدوا على ال AI بشكل كلكم يمكن راه انستالين ChatGPT. هذا الله يرحم لكم الوالدين، ردوا من البال هذاك ال AI، ردوا البال من ChatGPT وهذاك الشيء. اقسم بالله لا تنهضر معكم، راه بعض المرات تيزرف، راه تيزرف، وخاصك تعرف هذاك ال modèle ال AI اللي تبدا يهضر معاك راه ديما انت عندك الحق، وديما انت هذا تقول ليه تي affirmative ليك، اي كاينه، تقول لي هذه ندير هذه وندير هذه، ديرها كاينه، صحيح، ردوا لي البال، يا كاينه معلم، انا المهم نتايا لا تحط على باباه شي سؤال الكلاخ وتقول لك فكرة جيده. المهم هاد النقطة اللي تطرق، والله الا ردوا البال من هذاك ال AI، وحق الله راه تيزرف، والله العظيم انا تجربتي معاه ChatGPT تنبقى نخدم به، وشي حوايج تنكون عارفهم وتيبدا هو تيرون، تيرون، والله العظيم ردوا البال من ال AI، راه ما تبقاش معتمدين عليه 100% في حياتكم، راه كيزرف، كيزرف. وغير مؤخرا البارح جا عندي واحد السيد في ال IPTV، راه يقدر يكون تيشوفني دابا، تحية ليه، تنحس به تيعتمد على وهو تيعتمد على غير تنقول ليه المهم جا عندي ما كانش عليك دير هادي، زرفني ChatGPT وهادي، زرفني ChatGPT. الاخوان ما تعتمدش على ال AI 100%، انا نقول لكم راه هذاك ال AI راه يا تبقى راه انتم هي تجربتكم سولوا سواء بقى يقول لك ايه كاينه، هذا سؤال جيد والله انت ذكي، راضي انت. ولكن على العموم كاينه واحد المسالة، هي ان الناس بزاف متخوفين من ال AI، وانه غياخذ لينا خدمتنا، وانه غيدير وغنو غيفعل. شوفوا الاخوان باش نكونوا واضحين، انا قناعتي الشخصية هذه، وكنت تفرجت في واحد اللقاء ديال داك سميتو غومسون ولا سميتو هذاك اللي كان في نيسان، مشات ليا سميتو، راه كاين عنده واحد l'interview راه شفتو، وراه داك الشيء اللي كنت نقول هو اللي قال تا هو، وهذا راه ماشي اي واحد، راه اللهم بارك. غونسون مشات ليا سميتو غوسو غونسون. ال AI ما خصناش نديرو ليه ديك الهالة انه غيخلينا بلا خدمة وهذا، فهمتيني؟ ما كايناش هاد الهضرة هادي. اي كاينين، انا بالنسبة لي هذا رايي ديالي ماشي الراي ديالو، انا تيبان لي اي كاينين شي مهن غير تاثروا، ولكن ماشي قضية صافي حنا غادي نجلسوا ما كاين. انا ما تتبانش لي هاد المسالة على الاقل في هاد السنوات الكثيرة المقبلة هادي راه ما غاديش تكون. ولكن خاص دابا تولي تعلم ال AI باش تخلي ال AI يخدم معاك. شتي انت دابا غير الا كنتي في ال sécurité في ال réseau مثلا، ولا في شي تخربه في ال sécurité ولا اش كدير، استعن تعلم ال AI باش تخلي ال AI يسهل، يزيد يخليك تبتكر في خدمتك، يخليك يزيد تبدع في خدمتك. هادي حيت الا ما كنتيش غادي تستعن بال AI، ال AI غيقضي عليك c'est sûr. وبغيت نرجع لواحد النقطة اخرى، وهي كنت في 2017 كنت حطيت واحد الحلقة راه كاينه في قناة المحترف، وكنا كنهضروا على المسالة، واش هضرت على واحد المسالة زعما داير فيها محلل، صحاب لي غادي نلقى الناس يحللوا معايا داكشي التسبه اللي سمعت ما عمرني سمعته في حياتي. كنت قلت لهم انا ايمانا الشخصي، هادشي راه في 2016، قلت لهم انا في ايماني الشخصي زعما بغينا نديرو ضيبه وداكشي، يا ملحد يا كافر بالله، راه القناة راه باقا عندي والحلقة راه باقا كلشي باقي. كنت هضرت لهم واش الاله تقدر تطور على الانسان، وان الاله راه ممكن انها توصل واحد المرحلة، حيت حنا راه دابا غير في البدايات، حنا راه دابا شي هاد ال AI راه البدايات، حنا راه دابا ماشي واصلين niveau طال، ولكن باقي غنوصلوا ليه. دابا حنا غير في البدايات، شي هاد التخربيق كامل اللي كنشوفوه غير البدايات. واش غادي توصل الاله؟ هل الاله ممكن تطور على الانسان؟ انتم دابا بلاتي الله يرحم الوالدين، انتم دابا تشوفوا les robots، هما ولاو les robots هما بغاو يزيدوا لهم الذكاء الاصطناعي او زادوا لهم الذكاء الاصطناعي، غادي يولي الروبوت يفكر بحال. شوفوا لي غير الفيديوهات، ما عرفتش انا داك الفيديو واش حقيقي ولا لا، ولكن داك الفيديو ديال ملي جابوا جوج AI تيهضروا شوية، هما يكريبتيو الهضرة ديالهم وبداو قال لي لا حنا تنفكروا احسن من بنادم وحنا غنديروا ثورة، وبداو تيكريبتيو هذاك الفيديو. انا ما عرفتش الصراحة واش حقيقي ولا لا، ولكن على العموم. ملي غيولي وليدي هذاك الروبو يبداو غيزيدوا ليه ال AI، robot يقدر يصاوب robot، robot يقدر يصاوب robot، robot يقدر يصاوب راسو. غدا ولا غدا تولي خدام به في دارك، يمشي يهز شي نهار يخليك حتى تكون ناعس، يهز موس يرشقو فيك. اش ضمن لك؟ يلا انت قول لي اش ضمن لك، اشنا هي الضمانات عندك؟ عندك روبو دابا راه بيوليو الروبويات حتى هما في الديورا، فهمتيني؟ تعرف واحد النهار يهرب ليه، يهرب ليه، نقول انا مالي، انا احسن من هذا، يجي يهز موس يرشقو فيك. ماشي ممكن هاد اللعيبة هادي.